الميه. مساكم سعيد. جزء الاكشن والعوم، ونشوف معانا كام واحد قلبه جامد وكام واحد قلبه خصايه. استنوا رايحين فين؟ هتنزلوا من قدام. ها مين هنا قلبه جامد يجي ينط من قدام؟ ها مين؟ تعالى يلا يلا بسرعه. اللي هنا جمد يا قلبك، ده هو الاكشن والعوم في الحته دي. وانت قلبك جامد حلاوه يا ولا. اطلع قدام يلا بسرعه، اطلع قدام، روح قدام مالكش دعوه. يلا ها سمكه عينك على محمود. ها مين هنا قلبه جامد؟ يلا طيب مين هنا هينط من قدام؟ ها اسمها ايه دي اللي بتشاوري لها؟ اسمها ايه؟ يا روجي يا روجي. قلبك جامد؟ قلبك جامد؟ ليه كده؟ انت قلبك جامد؟ تعال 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 هنجمده لك النهارده زياده. يلا وانت تعال. تعال تعال يلا تعال يلا تعال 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 يلا بينا يلا بينا تعالى يلا بينا. ها يلا ما تخافش ما تخافش. تعالى وانت تعالى وانت تعالى. تعالى رايح فين؟ تعالى تعالى يلا تعال يلا تعال. من هنا اهو. تعال تعال. بص يا اولاد، الاوله شرط اخره بسين. ماشي؟ هنيجي من هنا نعدي كده ونرمي نفسنا هنا كده. ماشي؟ يلا نعمل ايه بقى؟ بعد الحبل كده. الناحيه الثانيه اقف هناك وارمي نفسك كده. ارمي نفسي كده. ايوه لازم. ايدك على مناخينك وارمي نفسك. 1 2 3. حلاوه يا ولا. لا لا جمد قلبك بشويش. اهدى اهدى اهدى. ايوه خدها عوم بقى لحد هناك. يلا بص بص هيعمل ايه دلوقتي؟ لا ده بيطلع الجنب ده. حلاوه يا ولا. خد جمبايه. مفيش احلى من كده. ايوه يا ولا. اللي بعده. بلاش انا. بص يا بهاء، الحياه مغامرات، يا نعيشها نهرب منها. احنا جايين مع موندي النهارده عشان نعيشها. يلا 1 2 3. جمد قلبك. تعالى بقى عيدها تاني عشان ما عجبتنيش. يلا يلا بسرعه. 1 2 هيلا هوب. يا ولا يا ولا الحقوا بقى بيغرق بقى بيغرق. يا بقى انت كويس؟ تعالى تعالى يا احمد. ولا يا احمد انت ولا خد تعالى هنا اهو. ولا تعالى هنا. تعالى اهو هيستنوك تحت اهو. يا واد تعالى يا ولا. تعالى تعالى يا ولا. يا ولا اهو. يلا يا ولا. جامد قلبك. يلا يلا يا ولا جامد قلبك يا ولا. بص هيمسكك. تعالى متقلقش. نزل نضاره في رقبتك. خليه يلبس. لا خليه يلبس. مش تقع مش تقع مش تقع. لا دي مش تقع. يلا يلا بسرعه. ما لبستيش لايف جاكيت ليه؟ يلا قلبك جامد يا ولا. 1 2 هيلا هوب. حلاوه يا ولا يا حلاوه. يلا عشان عايز اروح تميل. يا احمد يا تنط يا ما تنطش. لا مش عايزه تتربط دي مش مهمه. يلا في كله مربوط. يلا يلا. طب خلاص روح هناك. يلا 1 2 هيلا هوب. حلاوه يا ولا يا حلاوه. اهو من حلاوه بحر مطروح بياخدوه بالحضن يا ولد. تعال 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 يا حبيبي. تعالي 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 الحامو. تعالي يا مي. تعالي يا مي. هاتي بس النضاره دي. هاتيها بس. هاتيها عشان احتفال لكم. يلا الميه بيضه. هتعرف هتاخد كرباج. طب هنشوف دلوقتي. يلا 1 2 عشان ما تخبطش فيه. يلا 1
اتنين. بقول لك ايه، سيبك منه ده جبان. 1 2 3. شفت الستارت دي؟ يلا هتقليها تاني. ها عايزه النضاره؟ انت عايزاها؟ طيب اركنها هنا بقى. هترمي. تعالي قلب جامد. يلا ورينا. هعدي الناحيه التانيه. اطلع فوق. اطلع من هنا. يلا. ايوه. لا بيطلع ما تخافيش. يلا. ها 1. ايدك على رجليك. يلا 1 2 3. اني اغرق اغرق اغرق. عاش. امي هناك. تعالي عيديها تاني. ايه رايك؟ حلوه؟ يبقى نعيدها تاني. يلا يا ولد. يلا محمود. يلا يا محمود. تعالى اطلع فوق دي. عدي. تعال هات ايدك. ها يلا. ها يلا عدي الناحيه التانيه يا محمود. ايوان. جمد قلبك. ها الله عليك. محمود قلبه جامد مفيش بعد كده. ايوه. ها يا حوده جاهز؟ ها 1 2. جاهز؟ 1 2 3. حلاوة يا حودة. عاش. حودة عمل اوتار ونزل يا ولا. لا استنى. اسحبي. ماشي خدي حودة الناحية التانية. يلا شديه لورا. سمكة. شدهم بسرعة. يلا. ها استنوا خليكم مكانكم. هنبعت لكم الامداد والتموين والانقاذ. عاش يا حودة. عامل ايه؟ انتوا كده رايحين فندق الغزالة. ما تعوموش على الشط. هيجي لكم المنقذ حالا. اجيب لكم عصير عقبال ما المنقذ يجي. عشان دلوقتي بقى. ايوه. عاش يا حودة. هوبا. بيلبس الزعانف. يلا اللي بعده. قلبك جامد. 1. لا انزل برجليك. ده عايزك تاخد كرباج. يا ولا. 1 2 3. خد كرباج برضو. الطرقعه دي كرباج. خده في ايده. تمام يا معلم. مرضي ربنا معاك. انا قدام بقى هناك. يلا. لا اتفضل يا احمد. انا ما احبش حد يزعل. لا احمد مش هينزل. سيبك منه. ده واد جبان احمد ده. طب وريني لما ترد انت قابله. يلا. يلا يا ولا. تعالى انت. سيبك منه. يلا. مين هينزل؟ طب هقول لك على حاجه. نط من هنا. طب هقول لك على حاجه. قربي شويه لقدام. قربي هناك. جمدي قلبك بقى. هقول لك ما تخافيش. اطلعي فوق بقى. عدي الناحيه الثانيه. اهو جنبك سمكه اهو. عدي. اطلعي. يلا. من هنا. من مكانكم هنا. لا خليكم من هنا الاول. دلوقتي من هنا. خلينا القفزه دي من هنا. وانت جاهز هتستقبلهم؟ جاهز؟ يلا قلبي جامد. 1 2 3. لا بصي. جمدي قلبك. يلا. لا. طب اطلعي انت. جمدي قلبها. طب يلا من هناك. يلا
يلا. ها ها انت عملتيها قبل كده؟ طب يلا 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 عشان هما انت هتشجعيهم، هما جبنة قوي. يلا ها يلا. يا حلاوة يا ولا، سمكة في قلب المية، سمكة. يلا يا سمكة اللي بعده. هوبا. جمدي قلبك. 1 2 1 2 3. طب يلا يلا اطلعي بسرعة وهاتيها. يلا. ده ما بيتنطش بيه، هيدخل ماء من فوق. اخلعيه اخلعيه. ده ما بيتنطش بيه لان دوت لازم هتغتسل تحت، هتخش له ماء من فوق، هتيجي تاخد نفس مش هتلاقي نفس موجود. لا هتنطي. ها يلا. طب اللي بعده تعالي انت، تعالي انت قلبك جامد، تعالي. يلا وسعوا السكه. اللي قلبه جامد هو اللي يجي في المقدمه، اللي قلبه قلب خصايه يفضل قاعد جنب امه بقى. يلا 1 2 هيلا هوب. حلاوه يا ولا، حلاوه. تاني عجبتك؟ يلا تعالى تعالى. هوبا. 1 2 هيلا هوب. حلاوه يا ولا، بيفكرني باللي بينطوا من الطياره. عادي. 1 2 هيلا هوب. حلاوه يا ولا. ها اللي بعده. بصوا عدوا. يلا يلا يا اولاد، يلا بسرعة اللي هيرمي نفسه. يلا اديني قاعد اهو اما نشوف اخر المناوشات وهذه الحوارات وكل الحوارات الداخلية ما بين القفز وعدم عدمه، من قلبه جامد وقلبه قلب خصاية. بصي اللي لابس لايف جاكيت محدش بينقذه. ليه؟ لأن هو كده ما بيغرقش ولا بيجرى له حاجة. بصي 10 بيقنعوكي. يلا مش هينفع كده، لازم تجمدي قلبك. يلا يلا. في جمهور تحت في الميه وجمهور من فوق. كل اللي قاعدين شجعوهم. الحق، بتغرقها مش كده مش كده، دوسي على دماغها. ايوه مش كده مش كده، ما تسيبيهاش. قواعد الغرق ال3: نشرب ميه كتير، نفرفص اسرع، يغمى علينا بسرعه. ده كلام برضو. شفتوهم وهم بيغرقوا بعض؟ شفتوا المثل بتاع ساعة الطوفان؟ اهو يلا هيلا هوبا. بصي تعالي جمدي قلبك. بصي هي الحياة مغامرات، يا تعيشيها تهربي منها، يا هتقضي يوم النهارده وترجعي جبانة. لا ازاي؟ يلا ابعد شويه يا ايهاب كده. يلا عشان نكون مستعدين للساعات الأخيرة. يلا خلي قلبك جامد. مفيش فايدة برضو، مفيش فايدة. يا لوجي انت نطيتي مرة قبل كده؟ يلا يا لوجي. طب يلا اخر نطاط عشان عايزين نختم اللايف. اخر قفزات فين؟ يلا هنختم اللايف دلوقتي. 1 2 2 وربع
2 وتلت، 2 ونص، 2 75، 3. ها يا جدع كنت زقيت. يلا انت 1 2 3. حلاوة يا ولا اللي بعده. 1 2 3. انه يغوص يغوص ثم يطفو ويطفو. ها مين تاني؟ قلبك قلب خصايه؟ يا قلبي يا نيما. وانت يا ولا يلا. بس كده حلو قوي. هم حلوين قوي الحبه دول. انا هختم اللايف دلوقتي. يا تنط يا اختي. يلا. ها بقول لك ايه؟ بطل تنادي على الناس. يا تنط يا اما مش هتنط. يلا. لما يجي ينط بقى بقول له. يلا اهو. ها طب هو مش هينط انا عارف. مش هينط. لا مش هينط. ده لو عملت فيه ايه؟ خدوها بقى عن ثقه. خبره بقى. كام ازيك يا سمكه؟ ما نزلتيش الميه ليه؟ ها؟ ليه؟ مالك بالبتاعات دول سيبيهم. تعال ننزل نعوم. ها؟ هتنطوا تاني من قدام؟ طب بسرعه عشان نختم بيكم الفيديو. يلا يلا يلا. وسع وسع يا وسع يا جبان. ها يلا نطلع فوق. يلا بينا. حلو حلو. هات الكاب بس اهو. يلا. ها قلبكوا جامد؟ ها جامد يا قلبك. 1 2. ايدك على مراخينك. لا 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 ايدك على مراخينك. اول ما اقول 3 مع بعض. 1 2 3. يا ولا ثبات متعالي مفيش بعد كده. اللي بعده. يلا عشان هنقول مساكم سعيد ونختم. يلا. مش هينط. والله لو عملتوا ايه؟ وربنا حد يوم النهارده هيخلص والواد ده مش هيقفز. دي بقول لكم اهو. ايه ده؟ انت هتنطي من فوق؟ هتنطي من فوق؟ يا قلبي جاي تنتحر مع عندنا من مينا حشيش. يلا هلا هوبا. عاش عاش عاش. فين؟ ماشي يلا. مع بعض ما تجيب الزعانف هتكون هي يا دوب طلعت لفوق. اللي لابسه شرب احمر وجاكيت جاكيت احمر. ها مفيش ماما هنا في يلا في الحته دي خالص. يلا يلا هختم بيك اللايف. يلا 1 2 3. 1 2 3. نفس النقطة هي نفس الذات نفس يا ولا. كده احنا نكون وثقنا اغلب الاكشن والعوم وشفنا معانا كام واحد قلبه جامد وكام واحد قلبه قلب خصايه. اولهم محمود كان قلبه جامد ونط من قدام. ولا شفتك انت ضحكت علينا وما نزلتيش الميه. والله يا عيني يا عيني ما جيتيش ليه قفصتي مع الولاد من قدام. وانت قلبك جامد مفيش بعد كده. ايوه يا ولا ايوه. الدكاتره بتوعنا فين يا قلبي؟ مش لاقيهم. ايوه يا قلبي. بيفتشوا على كائنات بحريه يعملوا لها عمليات بحريه. ايوه يا ولا.
ايوه ايوه ايوه، ها الحق بقى، شفت الكلام يا ولا. عاش المجموعة اللي هناك، عاش يا ولاد. بصوا قواعد الغرق 3 عندنا: بنشرب ميه كتير ونفرفص اسرع، يغمى علينا بسرعه. يلا بس الدكاتره ما يغرقوش عشان بيكشفوا علينا. بس كده، كل سنه وانتم طيبين، ان شاء الله مصيف سعيد وعيد سعيد، وان شاء الله نشوفكم في فيديوهات تانية قريب كتير ان شاء الله. كان معاكم مني، ما تروحوا ايه، مع السلامه.